عارفين هيطلعوا يقولوا ايه؟ هيطلعوا اصل باسكال ده اهلاوي. ممكن يكون اهلاوي على فكره، ولكن الناس دي ما عندهاش، عندها اهم حاجه شغلها واهم حاجه اللي هي شايفاه صح، وبالتالي الكلام اللي بيقوله ده كله انا متاكد اصل انا عارف اللي هيتقال، اللي هيتقال الفتره هيقول لك اصله باسكال ده في حاجه. اكيد ما هو هيقولوا كده. اي حاجه بتحصل، وخدوا بال حضراتكم الكلام ده لما يتعمل على الصفحه الرسميه لمتحف الفيفا ده شيء موثق وتاريخي، موثق وتاريخي بالنسبه للنادي الاهلي ولجمهوره. حاجه جميله جدا وحاجه رائعه، بتخلينا دايما فخورين باسم هذا النادي، بتخلينا دايما فرحانين باسم النادي الاهلي.